ايش بك يا كوكو؟ ايش بك؟ وانا والله اني احبك، والله اني احبك يا كوكو. ها يا ولد، ايش تبغى؟ محبوب عند ابو ركان هناك يا كوكو. الله يسعد صباحكم جميعا. جميل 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 هذا الببغاء، ما شاء الله تبارك الله، متعلق فيني بشكل ما هو طبيعي. الوانه الجميلة ما شاء الله. شو اخبارك انت؟ شفت كوب القهوة هنا شيء؟ ها؟ ايش فيك؟ مستعد يعني تبغى قهوة؟ والله مستعد يبغى قهوة، سوي كذا فمك. الله جميلة. هي هي المشكلة القهوة تأثر عليهم ولا أعطيتهم؟ فعلا القهوة تأثر عليهم، قريت عن الموضوع ذا. شفت ذا؟ شوف مهما جبت من ببغاوات تأكد انك انت الأساس، انت الأساس عندي يا كوكو، انت القلب، الحب انت يا كوكو. ف اي والله يلا. الله لا هذا خد. ما تكتب ما تكتب ما تكتب. الله شوفوا المطر، أجواء على كيف كيفكم ما شاء الله. شوف المطر، شوف خلاص خلاص ما هو قدام الكاميرا يشوفونه يا كوكو. سبحان عليك. يا ريحة المطر. لا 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 ما هو شرب، شم شم بس كذا. أقول أجواء جميلة، خليك في القفص تتعب علي. يلا تبغى تشوف عبد العزيز؟ من زمان عبد العزيز. ايوه بتشوفه، شوفه، شوف عبد العزيز. والله اني اسال عنك الايام اللي فاتت. بالله شوف الاجواء، حتى انت بطفشك، شوف الجو. تعال تعال بسرعة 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 بسرعة. ها حبيبي نروح بيات. يلا okay، كافي هو ولا ايش؟ لا. ها فندق، ايش نسوي فيه؟ ننام فيه؟ ايش ذا المزاج الصعب؟ والله قلت تطلب سريرنا. لا والله بس تعال نام عندي هنا. ما بتنام. نوم نوم عيونك بس طالعه كذا ما. يلا روح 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 هناك. بالله تباني اروح معك وانام برا واخلي طيوري؟ ما اقدر ما اقدر ما اقدر يا عبد العزيز. طيوري؟ ايوه. والله ما اقدر اخليه. اقول امش حطه فصفص. شاف العصفور طاير. خله خله، وش عليك منه؟ عليه طير طير. تعال تعال يلا تعال. لا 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 لا، شغل اطالع ابغى اطير. لا لا، تعال هنا، تعال تعال لاعبك هنا يلا. ايش تبغى؟ سيارة مرت، ايش اللي تعال خله. راح دخل. ايش تبغى؟ خله خبل، حتى هو يقول لي نروح ننام في فندق، ما هو صاحي. اني اخليك واروح. شفت كيف؟ نظرات نظرات. عبد العزيز ما كنت شاف هذا، ابغى اجننه. ايش بك؟ والله ما فيني شيء، بس هذا خواف، هذا خايف، يخاف من الطيور يا ولد. نزل راسك، نزل راسك، ارفع راسك، ارفع، خلاص ارفع. ارفع راسك خلاص، نزل راسك. شفت؟ ايش سوالك عبد العزيز يوم تقول لك كذا يا قليل الادب؟ اوكي يلا القم يا عبد العزيز. اقوم ايش؟ سوي لنا قهوة. ابشر، لكن اشوف في صداقة يا ولد بينكم، شوف كيف يناظر فيك. يا العزوز الصغير، تعال تعال دودي، come here baby، تعال. جرب. لا زود، ما انصحك. فل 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 بالله. ها كيف؟